ابل ايديا الاول بله بسيطه جدا من الزيت، واخد قطعه من البرجر اكورها وبعدين احطها في المكبس كده، وبعدين بكبسها بالشكل ده. لو احتاجت حته كمان بحطها. في المهم بتكوري حته حلوه كده علشان يبقى البرجر بتاعك كده الحجم بتاعه والسمك بتاعه حلو، ما يكونش رقيق. لازم طبعا السمك بتاعه يبقى مليان كده ويبقى محمل، ويبقى علشان لما تيجي تحمريه طبعا البرجر كده كده يعني هيقل شويه. فلازم يبقى بالسمك اللي انتوا شايفينه ده. هتاخدي حته حلوه كده وتروحي جايه حطها في المكبس بتاعك وتضغطي عليها على قد ما تقدري. لازم الضغطه جامد جدا علشان لما تيجي بقى تسويه او تحمريه، بتلاقي البصامه كده باينه، والشكل بتاع البصامه او المكبس بيبقى باين فيه كده وشكله حلو. بنفردها كده بايدينا الاول، وبنخلي نص الكيس على بره. بعد كده بعد ما نفردها بنحط النص التاني على على البرجر وبنكبسها بالشكل ده. طبعا الشكل موضح عن الكلام. اهم حاجه نكبسها جامد جدا على